خلاص بقى انا مليت منك. شو قلت لك؟ قلت لك لا تتصرفي بتهور. هلا رح ورجيكي شو فيني اعمل فيكي. انا ما كان بدي استخدم القوة ضدك ابدا، وما كان بدي حدا منكم يشوف وجوهنا، بس انتوا عم تجبرونا، ورح تشوفوا شو رح نعمل فيكم. رح تشوفوا وجوهنا الحقيقية ورح تندموا لانكم جبرتونا على هالشيء. ليش عندي احساس اني شايفه وشه من قبل؟ شباب يلا جهزوا حالكم. يا ترى شو بده يعمل؟ يلا حدا يخلص يلا كلكم يلا كلكم قدامي اتركونا برجاكم. كلكم جمعوا هون يلا امشي. وينك؟ بس ولا صوت. ما تركتوا لي خيار تاني غير اني اقتلكم ولا حرف. انا حذرتكم ابدا ما تزاكوا علي، واللي ما بيسمع كلمتي رح يموت. انت فاكره حالك شجاعه وقويه؟ طيب ماشي، هلا بتشوفي شو رح يصير فيكي. انا رح اقتلك عيلتك كلياتها واحد ورا الثاني، وما رح تنسي هذا اليوم كل حياتك، واول واحد رح اقتله هو ابنك. عادي يلا نشوف. بترجاك لو سمحت اتركها ولا تأذيها. بترجاك لا تأذي حدا منهم. أنا بترجاك. شوريا انت وين؟ انا كثير بحاجتك هلا. شوريا طلعوا اجا البطل. شوريا كنا إيه، اهلا وسهلا فيك. وانت كمان رح اقتلك لانه المدام اللي هون عذبتنا كثير. انك تحتجز نسوان واطفال بهي الطريقه بيخليك شجاع؟ اذا كنت قوي تفضل قاتلني يلا. انت شو مفكر حالك رح تطلع من هون عايش؟ شوريا هلا بيقتلوك. بترجاك لا تستفزهم. هدول ما عندهم قلب. ما رح يعملوا شي يا امي لانهم جبناء. هن ما بيعرفوا يقاتلوا مثل الرجال ابدا، وعم يستغلوا وجود نسوان واطفال لحتى يحموا حالهم. هدول ما هن رجال. شوفي بايدك رح اقتلك. يا اولاد اهجموا. يلا حتى تحت الباب بسرعة. تمام لا حدا يقرب بعده. يلا يلا بسرعة كلها برا بسرعة. يلا بسرعة. تستاهل.
شوريا أنت منيح حبيبي؟ لا تخافي مهك، أنا منيح. المهمة تمت هلأ. شوريا شوريا رد علي شوريا. لكشمي ما لها ذنب. طولي بالك. لا دكتور شكرا، أنا مو بحاجة لمتابعة طبية أبدا، بس خليني أروح على البيت. لهيك لو سمحت استعجل. شوريا بلا حركات أولاد. دكتور أنت لا ترد عليه، هاد جرح كبير ومو خدش عادي. يا جماعة صدقوني ما فيني شيء أبدا، ما بحب حس حالي مريض أو دايخ أو تعبان. عندي شغل كتير ولازم روح من شان خلصه بسرعة. أنا بعرف حالي منيح، رح أتحسن إذا رحت. خلص ما في داعي لهالحكي الفاضي شوريا. شو صار لك؟ ما بدك إنه جرحك يطيب يعني؟ لا بقى تحكي، خلي الدكتور يتصرف. دكتور لو سمحت أعطيني مسكن مو أكتر، ما بدي غيره. بترجاك لبقى تحكي هيك يا شوريا. هلا انت ليش هيك عم تعمل؟ ليش مستعجل كل هالقد؟ كل شي بدك تعمله بيتأجل. خبرني لشوف، انت شو في عندك شي مهم؟ صح شوريا، لا تكون عنيد، ما بصير تطلع من المشفى هيك. هالشغلة ما أنا منيحة بنوب. أنا بقدر أتحمل هذا الوجع. شو شايفيني ولد؟ قلت لكم إني منيح، يعني حاولوا تفهموا لو سمحتوا. عم تحكي عن جد؟ إيه عن جد مهيك، أنا متحمل وجع أصعب من هاد بكتير. هاد ولا شيء قدامه. اللي بدي إياه إنه تضلي جنبي بس. طيب لازم يعمل عملية وبعدها ممكن إنه يروح على البيت. لا شوريا استنى، وقف شوي، خليك عندك لا تفوت هلا. شبك شوريا. أخي شو صار؟ شوريا حاسس حالك دايخ؟ إيه أنت منيح؟ شوريا إيه أنا منيح. يا ابني انت خفت من شي هون؟ ليك واسمعوني شوي، أنا صاير معي وجع راس كتير قوي، لازم روح على غرفتي فورا. يلا يا يلا ابني دولي خلينا ايه طبعا على مهلك، يلا فوت أخي فوت. عمهلك. وصل البطل على البيت. انت انقذتنا مرة تانية، عن جد انت بطل وانا بحبك كتير. شو صار يا بطل؟ انت منيح مو هيك؟ ماما كأنه البطل تبعنا تعبان. يا روحي البطل تصاوب بجرح، إذا أنت ساعدتني واهتميت فيه هو أكيد رح يشفى بسرعة ورح يرجع يلعب معك مثل قبل، لهيك لازم يرتاح هلأ، اتفقنا؟ أنا أكيد رح ساعدك ماما ومنداوي سوا للبطل، لأنه هو اهتم فيني وقت كنت تعبان، وهلأ إجا دوري أنا حتى أهتم فيه. شكرا نيف. نيف أنت فيك تساعدني حتى أروح على غرفتي؟ إيه طبعا، تعا معي. مو معقول. شو في شوريا؟ فيك شي؟ أنت موجوع يعني؟ أنا بدي غير ثيابي.
شو صار لك هلأ؟ ما صار لي شي. انت اثبتت انك بطل وقدرت تنقذ الكل وتصاوبت برجلك كمان. يعني هي عبارة عن طلقة واجت برجلك، بس مبين عليك انه انت تعبان نفسيا اكتر، يعني مو جسديا ابدا. هي خزانتي الي وهدول تيابي انا وفساتيني. شو ما بتتذكر؟ ولا ليكون انت حابب انك تلبس شي من تيابي؟ أنا كنت حط تيابي هون، بس بعد ما تزوجنا عطيتك إياها إلك من شان تحطي غراضك فيها. شوريا، واضح انك تعبان ومتضايق، لأنه أنا عم أمزح بس. شو؟ وأنا كمان كنت عم أمزح. مفكر حالك مهضوم يعني؟ روحي. انت شو صار لك؟ خجلان يعني؟ رجاء يلا احكي لي لشو؟ مهيك لو سمحتي اطلعي من هون. شوريا مهيك يلا اطلعي لبرا. لك شوريا، ليش عم يتصرف بهالغرابة؟ شوريا انت فيك شي؟ شوريا شو صار لك؟ شو القصة؟ يلا خبرني، أنا كتير قلقانة عليك اليوم. مهيك أنا كتير آسف، بعتذر. أكيد عم تسألي حالك ليش أنا عم أتصرف بهالطريقة. أنا كنت موجوع وكان بدي ضل لحالي شوي، ما كان بدي تشوفيني بهي الحالة، بس هيك. أنت جنيت شي؟ كيف بتقدر تفكر بهالطريقة؟ لازم تعرف إنه كل همي إني يكون جنبك وساعدك. معقول الشي اللي عم تقوله؟ لا بقى تعيد هذا الحكي مرة تانية شوريا، أنا جنبك، لو سمحت خليني ساعدك، بدي ساعدك للطيب بسرعة. أنا بحبك كتير، صدقني خفت عليك، خفت يصير لك شي لما هداك قوصك برجلك. انت هلأ عملت اللي عليك وهلأ دوري أنا. روح، لازم ترتاح. يلا أنا رح روح أعمل لك شغلة لحتى تشربها وهي رح تخليك تتحسن بسرعة. يلا اقعد هون لشوف، اقعد. شكراً مهيك، ما بعرف شو كنت رح ساوي لولا وجودك معي. يا حكيم، أنا استخدمت سمنة طبيعية بالأكل، بتمنى تذوقهم وتعطيني رأيك فيهم. هي الأكلات رح تساعد شوريا حتى يتحسن بسرعة. ايه سلم ايديكي، بس هلأ لازم نبلش حتى نخلص عبكير ومشان شوريا يقدر يرتاح. حاضر كورونا، رح ناديلهم لحتى نبلش. لا بقى تكون عنيد هيك، انت لازم تنزل معنا. شو اللي مخليك تقرر انك تضل هون وما تنزل معنا لتحت يعني؟ شوريا، شو بدك بقعدتك هون؟ قلي. المو حابب انه ينزل، ما بعرف شو صاير له، انت بس قلي لي انا كيف بدي اقدر اقنعه. لو سمحتي تصرفي معه. شوريا ما بيصير بنوب، انا رتبت الموضوع كرمالك، مين بيعرف شو كان رح يصير فيك يوميتها. ما بدنا اياك تعمل شي نهائيا. يلا لشوف انزل، الكل عم يستنونا. خلص لا تجبروني، انا تعبان وقلت لكم اني ما بحب هي القصص كلها. لا تخلوني اتعب وانزل معكم واعمل شي غصب عني. روحوا واتركوني لو سمحتوا. شوريا ما في داعي انك تعصب هيك، هي الامور منعملة على طول وانت بتعرف هذا الشي ومتعودة عليها. انا معك انه هي مجرد عادات، بس هذا الشي ما بيفهموه الكبار ونحن ما بيصير انه نخليهم يتضايقوا. لا تنسى انه امك كانت تعبانة ووضعها كتير صعب. اذا ما بدك تنزل مشانك انت، على القليل انزل مشان امك بس. مو معقول تزعل امك بسبب هالموضوع. اكيد انت مو حابب تضايق اما. كلمة وقلتها، ما رح انزل وقراري هاد ما رح غيره بالمرة. حكيك مانو مهم بنوب، أنا بعرف كتير منيح إنه أنت بتحبها لأمك،
بس اليوم شكلك عم تتدلل. شوريا أنا عم بحكي معك، استنى حتى خلص كلامي. خالتي ما بيصير هيك. خلص خالتي، اتركيه لوحده. أنا ما عم أقدر أفهم شو صاير له، لأنه هو بعد الحادث عم يتصرف بطريقة كتير غريبة. هذا الاجتماع بخص العيلة كلها وما رح يكتمل بدون وجود شوريا، لازم الكل يكون هون. أنا بعتذر كتير عن غياب شوريا اليوم، بصراحة هو تعبان كتير وموجوع شوي. يا حكيم لو سمحت خبرني إذا احتجت شي. ما بطول. ألو؟ ألو؟ معك السيد ساكور. رجاء بدي أحكي معك مدام. اتفضل. أنا حابب أقول لك كم شغلة. ايه تفضل قلي. الموضوع بيتعلق باللي كانوا بالسوق، اللي بيعطيهم الأوامر تمكن يهرب وقت نحن كنا عم ننقلهم. عم نعمل جهدنا حتى نمسكه، بس يا ريت تضلوا منتبهين، خصوصا أنت وزوجك السيد شوريا كنا. ارتاحي هالفترة ورجاء انتبهي على حالك، لا تخافي. إذا احتجتوا أي مساعدة فيكن تخبروني فورا. فيكي اللي ابني وصلكن شي خبر عن هذاك الشخص؟ لا ابنه عم يدوروا عليه، لأنه هو هرب من السيارة والشرطة عملت حواجز تفتيش بكل المدينة، وابنه لاراج كمان حطوه تحت الحراسة. يعني انتوا لا تخافوا أبدا. انتبهوا على حالكم منيح. ايه عمي، بالإذن. ماشي، بصير خير. اليوم اجتمعت العيلة شو هاد؟ انت هلا رح تنامي على التخت مهك. انت جنيت شي؟ انت بحاجة عناية وراحة وبدك تنام على الأرض؟ قوم يلا، قوم نام على التخت. شوفي مهك، أنا مو حابب إني أزعجك من نومتي جنبك. تزعجني؟ تعرفي أنا موجوع وأنتي بتتحركي كتير وأنتي نايمة، لهيك خايف إنه تتضايقي مني. طيب بسيطة، بس في عندي شرط. شو هو؟ ما تنام على الأرض، هون. يلا نام هون، وحتى بعد ما أنت تتعافى رح تضل عم تنام هيك لوحدك، مو جنبي يعني. مهك ساعديني. شوريا أنت منيح؟ شوريا؟ شوريا ساعديني مهك، ساعديني. شوريا شوريا مهك ساعديني. شوريا شوريا شوريا
يا ترى شو عم يساوي من الصبح بكير؟ معقول يكون عم يلعب رياضة؟ شوريا؟ شو عم تساوي هون؟ شو بدك مني؟ لا تصرخي، لأنه إذا بيسمعك حدا رح خلص عليك على الآخر، عم تفهمي؟ لا تفكريني عم بمزح. شوريا، خالتي ساعدوني إذا بتريدوا، ساعدوني شوريا. مين اللي ورا البرداية؟ ساعدوني. اتركني. ارجع لورا. انت ورطت حالك. أنا رح ورجيك قيمتك. شوريا، وهي قدرت امسكك وما حدا رح يخلصك من بين ايدي. شوريا، أنت منيح؟ ايه مهك، أنا كتير منيح. يلا نزل بسرعة. نزل يلا نزل لتحت. يلا بسرعة امشي. يلا بوط ايديه ورجليه لحتى ما يهرب. أمي، هاد هو نفسه اللي كان معه المسدس هديك المرة. نيف، ما تخاف من شي، نحن معك، وهلأ الشرطة رح ياخدوه. مهك، خدي نيف لجوا. اختي، هالزلمة كأنه بيشبه البستاني الجديد. شو اللي عم بتقولي دولي؟ ايه اختي، عن جد هاد هو. خالتي شو هالحكي هاد؟ أكيد في شي غلط. شوريا، هي الحقيقة، هاد هو نفسه الزلمة. صح، انت معك حق، كان متخبي عندكم بالبيت. بالعادة مثل هالناس بيستخدموا هي الطريقة وهن متنكرين لحتى تنجح خطتهم. سيدي، ما عم أقدر أتخيل كيف واحد خطير مثل هذا الزلمة بيهرب منكم وباللحظة اللي قبضتوا عليه فيها. ليك سيد كنا قدر يقطع الشرطة ويهرب، بس هلأ خلص ما رح يفلت من بين ايدي. لا تخاف، انت لا تقلق. خدوه من وشي يلا. في شي ما عم اقدر افهمه. يعني ليش كان متخبي عنا بالبيت؟ يعني فكر بالموضوع، خلينا نعرف ليش خاطر وليش اجا لهون.
ليش مو لأي مكان تاني؟ وخاصة إنه كل شركائه موجودين عند الشرطة، والشرطة كمان عم تلاحقه. في شي غامض ولازم نعرف شو هو. حلو. حلو كتير. انت اليوم حابب تشتغل محقق يعني؟ هو اجا لهون من شان ينتقم بس، وانا خربت عليه كل الخطة. لازم تفكر منيح قبل ما تحكي يا فيكي مرة تانية. أكيد إجا لعنا لحتى ينتقم، وإلا ليش لا يجي؟ رجاله انحبسوا بسببنا، ما شفتوا قديش هو كان معصب؟ ليك سيدي، هالناس خطيرين كتير. يعني إذا في مجال تأمنوا حماية للبيت والمطعم، يعني إذا ما عندكم مانع، رجاء. خلصنا فيكي. أنت ما لك الحق تاخذ هيك قرار بالنيابة عني. شوريا، نحن عنا شغل كتير ضخم، وما بدي أي شيء يخربه أو يأثر عليه، فهمت؟ بس هاي الحراسة رح تأثر على سمعتنا. سيدي، أنا ما بدي الشرطة تجي. قبل ما تجوا أنا قدرت أحميها لمهك، وبعرف أحمي عيلتي كمان. إيه طيب، مثل ما بدك. شوريا، أنا ما قلت لك من قبل إنه أنت لازم تصير تحكي بطريقة منيحة مع فيكي قدامهم؟ هو بيبقى أخوك الصغير ومن عائلتك، ما بيصير إنه يخاف عليك يعني؟ هو اقترح إنه تيجي الشرطة تحمينا بس، شو في داعي إنك تكبر الموضوع لهالدرجة؟ ليك يا شوريا، إنه فيكي مسؤولة عن مشروع عرس الآنسة ندهي، هذا كان قرارنا كلنا، وأكيد صار مسموح إنه ياخذ قرارات متعلقة بحماية المطعم. مو أنا اللي اخترت فيكي ليكون مسؤول عن هذا العرس، أنت اللي قررتي هذا الشيء مهك. في أنت وكل العيلة، وأنتوا بتتصرفوا بالعواطف، لهيك النتيجة غلط. لو إني بتصرف مثلك أنت ومعلق حالي بهالعيلة، ما كنت تقدمت بنوب وكنت فشلت. شغلي وسمعتي كتير مهمين، مشروعي ومطعمي وقراراتي ما فيها نقاش أبداً. بتمنى تفهمي هذا الشيء. حلو، من كل عقلك؟ لا بعتذر منك، بس ما كنت بعرف انك بتملك كل شيء. كنت مفكرة حالي شريكتك بالبيت وشريكتك بالشغل، وكنت مفكرة حالي اني شريكة حياتك بكل شيء. مو انت وعدتني؟ بس انا كنت متأكدة انه صاير لعقلك شيء بهالفترة، وعم تتغير من وقت ما قلت انه كل شيء ملكك وانه ما حدا شريكك بأي شيء. طيب ماشي، هداك المشروع إلك لوحدك، لأنه أنا مستحيل اشتغل فيه، وانسى إنه أنا طباخة، ولا حتى إني اشتغل معك بالمستقبل بشي. وإيه؟ روح وحارب لوحدك، خليني شوف إذا رح تبقى قادر تكمل بهذا المشروع من دوني. ليش حاملين هدول الأغراض لحالكم؟ حاجة، صار لكم كم يوم عم تغزوني بالأكل وصرت كتير قوية. ايه عادي، مو مشكلة، لسه عندك شغل، وخصوصا بعد ما تتزوجي، ماشي؟ ليكنا وصلنا على البيت، يلا. مرحبا نهال. كانتا؟ نهال كتير منيح إني شفتك هون، تعالي لعندي شوي. عملت أكلات طيبة مشانك وحاطط لها زبدة، تفضلي. شكراً خالتي، بس مو جاي عبالي. ليش بقى؟ ما قلتي لي خبي لك حصتك وقت أعمل هالأكلة؟ شو الموضوع؟ مو حابة أكلاتي؟ ها؟ شبك؟ شو عم بيصير معك؟ بالعادة بتحبيهم، شبك قرفانة؟ خير شو صاير معك أنت يا نهال؟ خلاص خالتي، خلاص بعديهم عني، شيليها، ريحة الزبدة كتير قوية، بعتذر منك. نهال، نهال.
معقول ريحة الزبدة اللي خلتها تستفرغ؟ صحيح، أنا كنت مثلها بس من زمان، وقت كنت بوقتها حامل. مانسي، خديها على البيت يلا. لا مو معقول، نهال تطلع حامل؟ كان مبين عليها بنت مؤدبة. بيقولوا بتعيش كتير بتشوف كتير. ما تحكوا حكي ما له لزوم بنوب، البنت تعبانة شوي وبس. معقول دغري اخترعتوا قصة؟ معقول غيرت ايه معك حق. ست كارونا، بصراحة كل الناس صارت عم تحكي علينا، لازم نخليهم يتزوجوا بأسرع وقت ممكن. كمان ما عاد رح نقدر نخبي هاي الشغلة، لأنه خلال كم شهر رح يبين عليها الحمل. ايه اكيد معك حق اختي كانتا، وانا كمان بدي الزواج بسرعة منشان نرتاح كلنا. هي مو بس قصة سمعتك، سمعتنا كلنا بخطر. نحن لازم نحط حد لحكي العالم، رجاء لا تخلينا نأجل. الموضوع عم يطلع عن السيطرة. ليكي مانسي، قديش فينا نستعجل بهي الشغلة؟ معاملة طلاق فيكي لسه ما خلصت، خطوات المعاملة بالمحكمة عم تاخد وقت كتير، يعني مو بإيدنا. أما بالنسبة لموضوع السمعة كان لازم تفكروا أكتر قبل ما تسمحوا لها تتقرب من الشاب. وابنكم شو؟ ما لازم يتحمل هالشي كمان بسبب ناس مثلك ومثل تفكيرك؟ رح تضل المرأة تعاني وتتعذب بهالمجتمع. هالشي مو منيح أبداً للعيلتين، وبهيك وقت صعب تحديداً. نحن لازم نلاقي حل، بس الجدل بهيك شغلة، وإنه الحق على مين ما رح يفيدنا بشي. بكفي كانتا، انتبهي على كلامك. ما تنسي لسه عندك بنت بدها تتزوج، خليكي محترمة حالك، معنا أحسن لك. لو مانك خالة مهك كنت رميتك برا أنت ونهال. دولي عم بتكبري الموضوع كتير. أساساً أنا ما غلطت معها ولا حكيت شي، اطلعي شو عم بيحكوا. خالتي بترجاكم خلص بلا مشاكل، خلونا نلاقي حل، لأنه نحن ما فينا نحل مشاكلنا بالخناق. ما هيك خليكي برات الموضوع. شايفة كيف عم تتصرف؟ لسه ما خطينا ولا خطوة وشوفي شوفت حالهم، ولسه شو بده يصير بعد الزواج ما بنعرف. اسمعيني منيح، نحن بيهمنا نحل القصة، بس انتي يلي عم تفهمينا غلط. في حال زعجناكي بكلمة اليوم فنحن بنعتذر منك، بس بنتمنى انه تحاولي تفهمينا شوي. نهال بتكون بنتنا، والوقت مو لصالحنا ابدا. هاد يلي كان بدي الكل يفهمه وبس. شوري اسمعني منيح، انت بس اللي فيك تساعدني. بدي تحكي مع شروتي وتقنعها، والا ما فيني اتزوج، ما بقدر اتزوجها لنهال. اخي انت فيك تقنعها. ليك اسمعني استاذ، نحن لازمنا حل سريع، ممكن؟ ماشي باي. شو رأيك أختي؟ ما بعرف. ليكو أنا حكيت مع المحامي هلأ، وشروتي عم تحاول إنها تأجل الطلاق. اخي بترجاك فكر شوي بنهال ووضعها، بعمري ما احتاجت لك هيك. بترجاك وقف معي اخي، اقنع على شروتي توافق وبندفع لها شو ما بدها تعويض. اعمل اي شيء بس انهي لي هاي القصة، بترجاك يا اخي. ماشي، بس في عندي شرط واحد. وانا موافق عليه شو ما كان يكون. خالتي ما هيك اخي وافق يساعدنا وجاهز يحكي مع شروتي كمان. ايه بس عنده شرط واحد، وانا وافقت على هذا الشرط. ما هيك القصة هلأ بترجع لك انت. كيف؟ هو رح يساعدنا موضوع الطلاق، ومستعد يحكي مع شروتي إذا بتساعديه بعرس الأنسة ندهي وبتوقفي معه بكل شيء، وإذا ما استقلتي من الشغل. بترجاكي مهك ساعديني، بترجاكي لا ترفضي. شكراً مهك. أنا حكيت مع شروتي ووافقت على المبلغ اللي طلبته مني. السيد كورانا رح يبلش بالمعاملة. بلشوا بتحضيرات عرس نهال وفيكي.
كتير منيح يا ابني. ايه طبعا. هاتوا الحلويات لناكل ونضيف الكل بهالمناسبة. ليكي ستي، انتي رح تعملي لنا كعك او حلويات كمان؟ بصراحة أنا بحب الكعك أكثر من أي شيء. هلا منجهز. تفضل هي عكاستك. تشكرات. تشكرات؟ بس شو يعني تشكرات؟ رح اسأل أمي شو قصده بهالكلمة. ما أنا اتفقنا. ايه أكيد اتفقنا. ماما شو يعني تشكرات؟ تشكرات يعني شكرا حبيبي، هي بغير لهجة. انت وين سمعتها لهالكلمة؟ البطل قال لي إياها. شوريا قالها؟ لا حبيبي أكيد سمعتها غلط، مستحيل يستعمل هالكلمة. لا يا أمي، أنا عم قلك متأكد إني سمعتها صح. معقول؟ ما هيك؟ يلا بنتي، عنا شغل كتير، خلينا نروح على السوق ونهال بتلحقنا بعدين. ايه؟ بس يا خالتي عندي شغل اليوم بالمطعم وبدي أحضر كمان أكل للعرس. انتي بنت ذكية، بتدبري حالك. يلا تعالي معي. طيب ماشي. يلا أخي، بدي موافقتك على أغراض. ما هيك جاي بعد شوي وبسأل عنهم. ليش التأخير؟ لو سمحت بسرعة لا تتأخر. ايه وكمان سلطة. لأنه راح تتجهز للعرس. يلا بسرعة. فيكي إذا ما هيك خربت المشروع أو غلطت غلطة واحدة فما في عرس. عم تفهم؟ إيه أخي. أعطيني هذا الطلب. تكرم عينك. ليك فيكي أنت كمل شغلك، أنا شوي وبرجع. شوريا والمقابلات طيب، لأنه لازم تعمل لهم مقابلات. فيكي أجل المقابلات، في عندي شغلة ضرورية بدي ساويها. وإذا تأخرت يا ريت تعملهم بدوني. جيب لي هدول. ايه ماشي. حابب تسوي شيء؟ ايه بدي وانا كمان بدي. شوريا؟ ايه؟ شو القصة؟ فيك شيء؟ لا أنا ما فيني شيء، بس تعبان شوي، هلأ بتحسن مو مشكلة. بشوفك بعدين. ماشي أخي. خذ الطلب ووصله على الطاولة. ايه ماشي. يلا بسرعة. بسوق كيناري منلاقي أحلى قطع وبأسعار حلوة. لا بنروح على سوق ناي، في شغلات كتير حلوة. أول شي نحن بنروح على سوق مينا، لأنه هنيك في أغراض حلوة كتير مشان العرسان. أمي نيهال، ليكي بتحبي اللون الزهري الفاتح ولا الغامق؟ لا ما هيك، أنا بحب الأحمر الغامق. لا بنتي، الزهري أحلى. اسمعيني أمي. شو القصة نيف؟ عم نحكي بشغلة مهمة. معدتي عم يطلع منا أصوات غريبة، لازم فوت على الحمام. نيف لسه هلأ طلعنا من البيت، بس نوصل بتفوت على الحمام. لسه ما بعدنا كتير عن البيت، 10 دقايق بس. روق رح نرجع على البيت كرمالك يا سيد نيف، المهم راحتك. ايه طيب ماشي. لو سمحت رجعنا على البيت، كل الأكلات اللي أكلتها على الطريق عم توجع لك معدتك. لكان اختي يلا بسرعة ارجعوا، لأنه الولد عم يوجعه بطنه وأبصر شو رح يعمل. أفرا تعال. اللي استاذ؟ شو وين الكل؟ طلعوا على السوق يشتروا اغراض. ليك أنا طالع على غرفتي، في عندي اتصال مهم كتير، لا تخلي حدا يفوت لعندي أبدا. استنوا هون، هلأ بنرجع. يلا. ايه فيكي؟ هلأ؟ ليش هلأ؟ معناتها أنا رح أجي فوراً على المكتب وخلي الباقي هن يكملوا، لأنه مقابلات الموظفين أهم. هلأ رح شوف شوريا وأطمن عليه لأنه ما بعرف شو عم يصير معه. أفرا وينك؟ أفرا؟ وينه شوريا؟
هو بغرفته مدام. ماشي. بسرعة بسرعة ماما. الو؟ ايه مهك، انا باجتماع هلا، برجع بتصل فيكي. يا ترى ليش شوريا كذب علي؟ ما هو بالبيت. ماما يلا بسرعة، ما عاد فيني اتحمل. يلا بسرعة بقى، بسرعة يا ماما. نيف، ساعديني فيه ماما، ما عاد اتحمل. ماشي يلا، لا تطول جوا، اتفقنا؟ فقير